اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان وأعنا على الصيام والصلاة والقيام وقراءة القرآن. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان وأعنا على الصيام والصلاة والقيام وقراءة القرآن. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان وأعنا على الصيام والصلاة والقيام وقراءة القرآن.